إسهامات الداعية الشيخ پیر شمس الدين شاه رحمه الله رئيس جماعة الدعوة والتبليغ في مديرية كفار. ولكن أرى من المناسب أن أقدم إلى حضراتكم قبل ذلك كلمات عن جماعة الدعوة والتبليغ المباركة ومؤسسها الشيخ محمد إلياس الكاندلوي رحمه الله تعالى، ونوجه تنكيلات صريحة صارخة إلى من يخالفون هذه الجماعة ويعدونها مصدرا للإرهاب. فأقول إنكم على علم جم أن الوزارة السعودية الدينية قد وجهت أخيرا إلى خلفاء الجوامع والمساجد بتخصيص الخطبة لبيان ضلال جماعة الدعوة والتبليغ وأنها بوابة من بوابات الإرهاب، وقد صرح التحذير أن مؤسسها رجل صوفي قبوري، فوالله ما هذا إلا بهتان